تعرف إنه ورا كل فاسد في فاسد أكبر منه، وأكبر وأكبر وأكبر. بتقول طيب أنا شو فيي أعمل؟ من لمين تابعينه؟ البسي بجيب جيل السير جورج عون بدي دعوس بالسرماية. شيل الميكرو من ايدي عم بدي. هيثم يجنزلوك صوروا لك. أنا سمعت ضحايا الفساد دغري قلت ما في معي لا ورقة ولا قلم. وزير عريضة كان صديق شخصي كثير لمحمد الحوت. لازم يقولوا لنا وين راحت رمول المطار، لازم يقولوا مين أخذها. شو بين معي؟ اللي بين انه على اساس حكيم صار مقاوم. ليش في سياسي بهالبلد ما شارك بالحرب؟ كلنا في دمعة إلينا.